طيبة مرحبا بكم في حلقة جديدة من ستارت اب تيان، البرنامج اللي يهتم بالمؤسسات الناشئة. اليوم باش نتعرفوا على مؤسسة ستارت اب فاكتوري اللي تقدم خدمات لكل باعثي المشاريع وتساعدهم على تأسيس شركاتهم عبر الاهتمام بتجهيز الوثائق الإدارية اللازمة وغيرها. معنا تتعرفوا أكثر على ستارت اب فاكتوري. مرحبا. Donc Startup Factory, c'est une société اللي تعاون les jeunes اليوم التوانسة اللي يبداو قارين ولا باش يحلوا شركاتهم معنا في الأوراق وفي الكرياسيون ادمنستراتيف وجوريديك والكل. نعاونوا احنا les jeunes باش يتعداو من une idée معنا بروجي حاجة معنا فكرة في مخهم نعديو لهم ديريكتومون الشركة تنجم تربح فلوس معناها تولي على المارشي ايكونوميك نتاع تونس. الكرياسيون نتاع السوسيتي هذه صارت عندها قريب 5 شهور، صارت في افريل. حليتها انا وحدي في افريل، خاطر معناها كي روحت لتونس شفت اللي فما برشا ناس معناها تحب تقدم معناها دي بروجي عملت اون ايتود دو مارشي معناها بور باش نشوف ان بو لانفيرونمون كيفاه في تونس. وشفت اللي فما المشكله الاولى هي المشكله فينانسيير. ديجا يقولوا لك انا ما عنديش فلوس، الوغ كو يقولوا لك ما عنديش فلوس ما عندهمش فكره قد ايه معناها الكو نتاع حلين شركه. ودودو يقولوا لك مشكله في الاوراق وفي معناها لازمني افوكا ولازمني كونتابل ولازم، الوغ كو هو معناها سي اون ايدي ريسو با فورسيمون معناها ما حاجتكش فورسيمون بان افوكا ولا بان كونتابل. معناها نجم انا جوستومون السيرفيس اللي يعملوا فيه لي افوكا يعملوا فيه لي كونتابل. اما الافوكا يقول لك انا خلص لي 10 ملايين نحل لك شركه وانا اما سا ان افوكا، والكونتابل يقول لك خلص لي 500 دينار في شهر كل شهر وتو نحل لك الشركه نتاعك. انا لا ديفيرونس سي كو تحل معنا الشركه تخلصني معنا لي زونورير وتخف غاتي. ومن بعد جو في tout le côté administratif معناها جو في لا ريداكسيون دو ستاتيو l'enregistrement des statuts, les PV ou معناها tout ce qui est في la mairie والكل. الفورمولير هو معناها مش حتى صعيب، سي نطلبوا الاسم اللقب وين معناها سي توت لي دوني اللي باش نستعملوهم باش نعمروا الستاتيو كلي قد ايه الكابيتال قد ايه على العبد معناها ساشون كو مينيموم في تونس مليون باش تحل شركه مينيموم مليون في تونس دينار باش تضم في كونت. والنيميرو دو كارت ديدونتيتي زاد ناسيونال وانا فهمت وشويه ان بو ليدي دو بروجي باش نجم حتى لو تيب داكتيفيتي على الستاتيو ديجا نبدا نكتبو. فهمت عندنا 16 كرياسيون دو سوسيتي عندنا ومعنا 16 كليون كي سون فينو وحلينا لهم الشركه نتاعهم في جمعه ببخي وكل شيء. وعندنا فما برشا ما يوصلوش ان فيت جوسكا لا كرياسيون، يجيو ويسالوا وياخذوا رونديفو وكل شيء. سي او موان اون فانتين. احنا نكملوا معاهم شركات ديما باش نعاونوهم باش يطلعوا اون لوغ بروبوز دوطخ سيرفيس. منهم لي سيرفيس معناها فما لا كرياسيون دو شارت جرافيك بور لي لوغو لي كارت فيزيت لي افيش معناها حتى لي بوبليكاسيون فيسبوك والكل. نعملوا لهم زاده لو ريكروتمون كان عبد باغ اكزومبل حاجته بان انجينيور ولا بعبد بارتيكولير ان اي تي ديفلوبور ولا ان ديزاينر نجموا نعملوا لو ريكروتمون احنا. نعملوا زاده لاسيستانس فينانسيير معناها كان حاجتك بان بيزنس بلان دون ايتود دو مارشي صحيحه، اون ايتود دو بروجي باش تمشي تطلب فلوس من عند بنك ولا دون امباساد ولا معناها دان فون دانفستيسمون زاده. La création de sites web, la création d'applications, tous les besoins en fait d'un entrepreneur. لازمنا نجم نقولوا اي ديما نجمش انا يجيني كليون يقولوا عزين حاجتي بحاجه هذيا ولا حاجتي باركتيكت ولا حاجتي بعبد معناها باش يجيني لايروبور باش يهز لي انفستيسور من لايروبور باش يجيب الوتيل. حتى من هذا لازم فهمت سي سكون ابل لا كونسيرجوري دونتربريز. اليوم الكونسيرجوري موجوده في فرنسا لي فوتبولور الكبار وكل شيء معناها يبداو يعملوا يحلوا لهم مشاكلهم الكل. وفما توا معناها انا اول واحد اللي حليته في تونس الكونسيرجوري دونتربريز اللي معناها نعاونوا لي جون انتربرونور لي جون ستوديون باش يحلوا شركاتهم وباش
يقدموا ريحهم معناها في المارشي في تونس. هو لو سيرفيس دو كرياسيون دو سوسيتي في تونس en général en moyenne dans les centres d'affaires وكل شيء معناها يوصل en moyenne 1,700,000 اونورير، معناها جوست باش تخلص عبد باش يعملها لك تطلع ل 1,700,000. احنا اون لو في بور 490 دينار، معناها قريب 500,000 دونورير. اما فما ان التيرناتيف اخرى 500,000 نتاع عبد معناها عنده الفون وكل شيء. اما كان باغ اكزومبل عبد عنده مشروع اما نقص له فلوس ولا ما عندوش فلوس، اما عنده معناه مشروع يعرف روحه اللي هو ينجم يخدم ليل ونهار عليه، واللي مشروع نتاعو انوفون وينجم يعاون معناها تونس وكل شيء، احنا ستارت اب فاكتوري نجمو نعاونوه في ليكزونيراسيون دي زونورير، معناها هو ما يخلصش لي زونورير نتاعو وندخلوا معاه سيغتان بورسونتاج، معناها نانفستيو عليه. ووقتها كي نسيروا معناها انفستيسمون يصير ان انفستيسمون نولي معناها كي تولي شركه ستارت اب فاكتوري بلوز او موان مع بورسونتاج، نولي انا نلقى له لي سوبفونسيون ولي انفستيسمون والكل، ومعناها نعاونوا في كل شيء. فهمت سكو جو معناها تولي دون لانتيغي نتاعنا كو الشركه تطلع وتربح فلوس بالكدا. فهمت دونك يا اوسي l'alternative نتاع اللي quasi gratuité on va dire mais par معناها qui est en échange de pourcentage. Voilà. في تونس كي تجي تشوف فما البوتنسيال الكبير هو في الديجيتال، معناها مازلنا عنا حد شيء حتى من لي بايمون هاو فما ناس قاعدين نلقاو حل. معناها سي سورتو لو كوتي كل شيء باش تعمل في الكوتي ديجيتال عليه، خاطر في تونس عنا لو شيفر سي 7,89 مليون de comptes Facebook mobile. معناها فما بلوز او موان 7,89 مليون دو سمارت فون. معناها عبد ينجم يبدا عنده سمارت فون عليه، خاطر يقول لك انا نجم نخدم بيه، نجم نلقى بيه خدمه، نجم نعرس بيه، نجم نلقى بيه معناها اصحابي فيسبوك وبجوجل وبهذوما الكل. معناها سي ان بوزوان كيما تولي له كيما دار ولا كيما كهرباء التليفون نتاعو. دونك يفو جوي، لازم نلعبوا على الافونتاج هذايا اللي كل شيء معناها باش يولي يتعمل على التليفونات وكاو. دونك سي فريمون كاركتير تكنولوجيك لازمنا نخدمو. كي يشوفوا معناها فرنسا وين وصلت وامريكا وين وصلت وكل شيء، خاطر عندهم هما لور جون ومعناها ماهمش خير منا. راه انا شفتهم وعشت معاهم ماهمش خير منا بالكل، واحنا مقدمين عليهم في مخاخنا. معناها جوست لازمنا حاجه، لازمنا الخدمه، لازمنا نبداو نخدموا ولازمنا معناها نقدموا زاد المشاريع نتاعنا باش نوليو معناها نفوتوهم ونجموا نفوتوهم. راهم فما حتى مشكل فيها الحكايه، خاطر احنا مازلنا ما عندنا شيء توا، وكيما قلت لك معناها تو تافير كل شيء لازم يتعمل توا، ومش معناها توا في الغوفرنمون اللي شادين معناها الحكم في تونس ناس معناها ما يعرفوش فورسيمون المشاكل نتاع واحد عمره 20 سنه يحب يحل ستارت اب.